سحير الليل ولك دنام. وين صاروا؟ صوشاني. ها ابو سامي. ها ابو بعد سامي. وقت. بشر. شبشر؟ ليش تاخرتوا؟ اني بالقوة شلعت نفسي من البيت، قافلات الباب علي، قال لي ما تطلع بهالليل لو تموت، يخافن علي. لا انت تخاف منهن، اسكت اسكت اسكت. ابو سامي، ليش ما ناجلها على باكر؟ مو احسن؟ ولك هو الامتحان باكر، شنو ناجل على باكر؟ اسكت. الصبح. إيه، مو انا شنو انعس واخاف انام على روحي. ولك ما نطول، ان شاء الله 5 دقائق، بس لا تحجون، لا تكشفونه. ابو سامي. شوف ابو غايب. ها. يلا روح اوقف هناك وراقبنا، اخاف يجي الحارس صفرنا. كان ما عندي سنون. اشمر علينا حصوايه من الشباك، اي صوت طلع. صح. يلا يلا بجمعه. ابن الحمام. هسه وقت حمام راح تكشفونه، ما عندنا وقت. اصرتني. امشي اوديك الحمام هناك. لا خلصت. خلصت تمشي، يلا يلا. ولك انت جايب جايب. كتاب الحساب؟ قبر حتى قبر. وش مدريني يعني؟ ايش مدريني؟ اعرف الكتاب من روح الحساب من جيب. القراءة. امشي امشي امشي. ها. امشي، راح جيتنا ببلاش. كوميديا على 1001، اضحك من كل قلبك.